واش نجحنا فيها؟ يعني كنظن ان صعب نقول لك ايه، ولكن كاين بوادر النجاح، كاين شروط النجاح اللي هو كان عمل بنفس طويل اللي كان توضعت اللبنة ديالو منذ الدورات الاولى، والحمد لله اليوم كاين تراكم على التجارب السابقة، وكاين مصاحبه ديال واحد المجموعة ديال الوزارات المعنية بما فيها وزارة الشباب والرياضة، وزارة الداخلية، وزارة السياحة، وايضا واحد المجموعة ديال المقاولات المواطنة اللي ابت الا ان تكون يعني في قلب الحدث، وابت الا ان تكون حاضره بدعمها وبمواكبتها لهذه الظاهرة التي تعد يعني من المحطات الرياضية الكبرى في هذا الصنف الرياضي WTTC من بعد محطة مونزا في ايطاليا. واعتقد ان التبعات السياحية ديالها ومن خلال الحضور ومن خلال يعني الاثر على الجانب السياحي اظن انه غير قابل يعني للمزايده، لانه فعلا كاين حضور وكاين فعلا اشاعة للصورة ديال المغرب، وكاين ايضا نقل التظاهرة يعني في محطات يعني دولية اللي كتمر على l'Eurosport، واللي فعلا كتعطي ايضا فرصة ان التعريف بالمؤهلات الطبيعية، وخصوصا هذا الجو الرائع اللي كتوفر لنا مدينة مراكش اليوم. انا كندير الرالي مع الملفات ماشي مع السيارات، بمعنى ان عرفتوا بان كاين واحد المجموعة ديال الملفات اللي فعلا نقدر نقول لك بانها ساخنة وكاين انتظارات عند المغاربة، فاحنا عندنا رالي من نوع خاص، هو اننا خصنا نكونوا في الموعد اللي وعدنا به المغاربة في تحقيق يعني ما تعاقدنا حوله.